طبعا هذا هو زرعنا فيه، بعدين يبين شكله عدل ان شاء الله. هني فوق في هذول المواعين طبعا يطلعون برا، تقدر تشيلهم تنظفهم وتردهم. احنا حاطين فيهم ماي وبنجرب. بنحط برتقال، بنحط تفاح واكل طيور، ننثره نثر. وهذا هم اكل نوع ثاني، هم ننثره نثر. خلينا نزيد برتقال بعد، تفاح، ونشوف النتيجة ان شاء الله مع بعض. هذا كذي ينحط حق الطيور سواء داخل محمية او مكان مبطل. الحين لانه وايد حر فالطيور 100% راح تحق الماي على طول ان شاء الله.